البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد بمناسبة العيد الصغير او بمناسبة عيد الفطر. عيد الفطر، عيد الصغير، حنا عيد الصغير اللي بهذه المناسبة كنتمنى لكم ان شاء الله عيد مبارك سعيد يدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تميزوا ان شاء الله. وبالحديث على العيد كنتكلموا على حوايج العيد اكيد ومن غيرهم. درت واحد التمشيط للمولات ديال مراكش، مشيت كنبحث حتى لقيت هادشي اللي بغيت، وبطبيعه الحال راكم غاديين تمشيو معايا. يعني درت لكم فلوغ باش تشوفوا اشنو جديد اشنو دارج بالنسبه للبنات اللي بغاو يتقداو. بطبيعه الحال ما خرجتش بالمكياج اكيد لا، نتوما عارفين هادشي فلا تخافوا من هذه الناحيه. غير وكان دابا بعد الفطور وكذا بغيت نجرب يعني اللوكات ديال المكياج باش نديرو ان شاء الله في العيد. وحتى المكياج توحشتو، دابا شهر تقريبا ما درتش في المكياج باش توحشت. فبلا ما نزيد نطول عليكم اكثر غادي نخليكم دوزو للفلوغ وغادي نرجعوا باش نديرو اول نوريكم اشنو خديت. دوزو. نتجه الى المول. حنا دابا في ميناغا مول، غادي نمشيو نشوفوا شنو عندهم، واش عندهم حوايج لي دائما ملي كنجي لميناغا مول كنحط في الطبق الارضي كاع يعني ناقص واحد كنظن، وكندخل من كارفور ونطلع. عاد كتجيني ساهله في بيت مشى وكارفور ونطلعوا كتجي هكا سهل. غنخرجوا عاوتاني في كارفور واحد اخر، ولكن نمشي الطبق العلوي ديال كارفور. نطلع دغيا لان عندي بزاف المولات اللي خاصني نمشي لهم. انا غادي بالورانيه ما غنتهز في الوقت الحقيقي ولا ما غاديش نتهز. يس نمشي لكم بيست. اوكي وصلنا نجربوا. نجرب. انا راك حماق على الجراب، واخا نجرب. نايس شكرا. باش غنبداو عندنا هذا الخنز هذا XT ستور تيفاني اور اولالا اكسلنس. صافي انا غادي دابا نطلع الفوق وغادي نوريكم بطبيعه الحال. دابا بالحق خاصني شي حاجه من بيك ديل، غادي ندخل دغيا نشوفها وعاد نخرج ايبانيما عند بيك ديل. صافي اكسسوارز دون. دابا خاصنا نمشيو هذه بيلا كوزميتيك. خاصنا نطلعوا الفوق. صافي دابا ما كاين حتى حاجه هنا حقيقه، خاصنا نطلعوا الفوق. كافي كاتن باغيين يديروا هنا واقيلا الموسيقى ولا شي حاجه. شتي يا ماما باغيين يديروا واقيلا الموسيقى. هادو سيدي البارح كنت كندير في الكراميل، قال لك كنت باغيه ندير الكراميل الفلان، بغيت نهبطو بمعلقه من المعلقه الاخرى وهو يلصق ليا في الصباع وتشوفوا الفضيح. ناقل عليه داك الشيء البلدي يعني التقليدي. نعم غنمشي خلاص لانني فعلا تعطلت. الا كانوا اهتزازات استعذر استسمح. ديفاكتو. انا حنا نديرو بديفاكتو غندخلو لكاتن.
وهنا وخاصني نمشي مازال للزاغا حتى هي شي حاجات والمانغو. واش كاين هاد الناس يا لك من لون عفريت. هذا هو لوني خارج دابا حاليا من هنا هكا اللي كيبري، لقيتو في زاغا ولقيتو حتى هنا. صيات العشاق الصيات عاد رجع. وي شحال زوينه هذه. زوينه كون كانت طويله شوي هكا كتجي، يعني غتجيني تقريبا قد المانكان. ماما شيلان حتى هاد الثوب هذا هو اللي خارج ديال البنات اللي باغيين ياخذوا العيد. هاد الجاكيت شحال زباله، شحال خايبه هادي. فغادي نمشي نقيس نبقى الزبال. انا جيت. هل انتم متشوقون كما انا متشوق؟ لا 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 لا، ولكن الظهر لا. وهذه اللبسه الثانيه البول شويه شويه لا ميمكنش لي ناخذ هذه حتى هي لان كرشي تبين وانا لا احب ان اعري كرشي. كيف جاتكم هذه؟ زوينه ولكن البول تحرك شوي يوقع البيك ريفيل. اما عن هذه فما غاديش نوريكم من تحت ديالها لان ميمكنش لي نوري لكم، مستحيل. انا بعدا ما لبستها سامت غادي نحيدها غادي نلبسها هي وغادي غنمشي ديريكت لكاري ايدن باش نشوف زاغا ومانغو. التاجر الوحدين كنشوف لكم هاد الصايات هادو ما غاديش تخيلوا الثمن ديالهم. وحده دايره 79 درهم وحده دايره 169 درهم. كندخل باش نقيس شكرا. لانجري ما يمكنش. ميرسي بوكو. نهاركم مبروك. كيعجبوني كسيوات البويض ولكن عندي بزاف وما كنلبسهمش ما عرفتش علاش. يعني اكبر عدد ديال الالوان اللي عندي هو الابيض. كيعجبني اللون الابيض بشكل لا يصدق. علاش ما تثقش فيا؟ شوفوا القليب وما غاكاش. وينو شحال غزيولين هاد البيزات الولاد الصغار. فادري يا سيدي. انتم البنات انا عندي واحد الفكره. دابا الا كاين شي حاجه بحال هكا اللي شتا دارجه وكذا غندير لكم ليها هذه ايواي تجي احسن. يلا برابيم برابوم. روائح العود رائحه تقتل. وانا بغرق ولا ايه؟ خليني ضحك. صافي دي مارشي وحده من احسن الريستورون اللي عندنا هنا. بلاصه كتكون بلاصه صغيره متخصونيش على صافي نخليو. يلا واه دابا حنا في كاري ايدن شوبينغ سنتر. اوبن دابا حطينا في كاري ايدن وكنتمشاو على حساب باش نمشيو لزارا لان ما كاينش فين تحط تما الباركينغ ونقدروا نرجعوا لهنا. كيبانش ليا ولكن كنتمنى يكون بالكم. وصلنا لزارا غادي ندخلوا نشوفوا على ربي ان شاء الله تكون فيها شي حاجه كيوت. هذه هاد الثوب اللي قلت لكم خارج دابا البنات اللي بغاو يتقداو شي حاجه للعيد فهذا هو اللي كيكون بحال محفر بحال هذا كيدير 299. زوين هذا فكيبان بحال ديال بي جي شويه. زين انا بحال شكل بيجامه شويه. الله الله 199. وهاد السميدلات شحال غزيولين. دابا غنطلعوا الفوق. انا كنسابق علاش لانه قرب يخوالي الشارج فقلت لكم الابيض.
غزوله هذه واخا الوان ديالها شويه اوف ولكن بونه. شحال البري ديالها؟ دعوني اوريكم. غناخذ تقريبا شي حاجه بحال هكا وشي بادي سوت اللي وريتكم من تحت دوك اللي كيتعقدوا لتحت ونشوفوا واش ناخذوا مازال. نبقى معكم في الدار باش ندير لكم اول ديال المنتجات اللي خديت اولا المشتريات اللي خديت. نشوفكم في الدار. باي. مشيت الاول مول اللي هو ميناغا مول اللي حقيقه يعني بالنسبه للحوايج ما لقيتش شي حاجه كيف ما شفتوا كاع داكشي اللي جربت. يعني كتلقى حاجه مقزبه بزاف، يا اما كتلقى عريانه بزاف، يا اما كتلقاها فهمتوا راكم شفتوا معايا بطبيعه الحال. فانتهى بيا الامر انني خديت حاجه وحده من عندهم اللي هي كنتمنى تكونوا فهمتوني. ثيابه داخليه وحده كان عليه تخفيض، كان ب 2600 خديته ب 2000. فحاجه زوينه بزاف. وانا في قلب ميناغا مول مشيت لبيك ديل كما شفتوا بطبيعه الحال. ف خديت هاد الحاجه هذه ماشي خديتها انا، لا خداتو ماما. هاد الفولار هذا البنات بالنسبه اللي باغيين ياخذوا من عند بيك ديل راه كانوا دايرين شي بروموسيون 50%. فالفولار كيجي بحال هكا يعني سامبل، واللون ديالو يعني هكا نيود بيج هكا، وفيه هاد الحاجات هادو في الجنب هاد السيكونس اللي كيجي زوين بزاف. هو كان كيدير 89 درهم بقى كيدير 45 درهم. مازالنا بيك ديل. خديت هاد الباندانا هذه الشعر اللي كتجي بحال هكا. بزاف كنتو اللي كتسولوني منين كناخذ هاد الانواع هادو ديال الباندات. حقيقه ما عنديش بلاصه واحده اللي كناخذ منها. هادو لقيت خوتهم كيديروا في اش ان ام 150 ل 200 درهم. هذه خديتها انا ب 49 درهم وحقيقه رائعه بزاف. وكيف ما وريتكم يعني هاد الستيل هذا ديال هاد الحاجه هذا اللي كيبان بحال الفويل اولا كيلمع، هذا هو اللي دارج حاليا. من بعد خديت هاد لي بوكل هادو اولا هاد الحلق هذا اللي كيجي حتى هو غزيول بزاف بزاف بزاف. خديتو ب 129 درهم. وهذا حقيقه ما عرفتش، كنت شفتو انا تما 79 درهم، وقيلا شي حاجه كتشبه ليه ما عرفتش. هنا لقيته 169 درهم، تحول لي السعر. فهاد الشيء اللي خديت كاكسسوار من بيك ديل. ما خديتش حاجه مازال. من بعد مشينا لكاري ايدن. اول حاجه خديت من كيتو هاد الحاجه هذه اللي كتجي طويله فعلا غزاله بزاف. وعندها هاد الحاجات هادو في الجنب، يعني عندها واحد الفتيحات في الجنب اللي صغار. هادي لا عندك مثلا شي سروال في البيض مثلا مزير وشي بول مثلا في البيض حتى هو مزير وما تقدريش تخرجي بحال هكاك، فهادو كيجيو من الفوق 139 درهم. ثاني حاجه دابا باش تعرفوا الغباء كيفاش جاي، كانوا دايرين واحد البروموسيون. اذا خديتي حاجه، اذا خديتي جوج حاجات ولا مع ثلاثه، بعدا كيتحيد لك 30% ديال الحاجه الرخيصه. انا اش درت؟ خديت من عندهم هذا ومشيت درت، خديت من عندهم هذا ومشيت درت ورجعت عاد خديت الحاجه الثانيه. فقلت لهم واش بامكاننا نرجعوا نديروا ديك البروموسيون؟ قال لك لا، خاص داكشي يمشي مع بعض، يعني تاخدي تم جوج الحاجات ولا ف خديت هاد الصنيدله هذه خديتها لماما. حقيقه زوينه بزاف كتعجبني، لان ماما كتلبس بزاف الصباب ديال ولا الصناد ديال بيركين ستوك، وهذه جاتني بحالهم غير الثمن ديال يعني ماشي بحالهم بطبيعه الحال 100%، ولكن الشبه كاين الشبه. هذه كانت كدير 159 درهم. كيف ما كتشوفوا غزاله بزاف يعني بالنسبه للصيف. حتى انا كيعجبني هذا الشكل هذا ديال الصنادل، فيمكن انني نمشي وناخذ وحيده حتى انا زوينين بزاف. فاخذنا واحده للوالده. من بعد من تما ديريكت مشيت لزاغا اللي خديت منها جوج حاجات. ماشي حاجه، خديت منها جوج حاجات. اول حاجه واللي هي هذا السروال هذا اللي هو اللي بان لي يعني فيه شويه الضوء اللي كيجي هاي ويستد، والرجلين ديالو كيجيو بحال هكا عراضين، به هذا الخطيط هذا بالبيض والكحل. خديته في لاطاي اس، الثمن ديالو كان كيدير 299 درهم. الحاجه الوحيده اللي اكتشفتها فيه من رجعت للدار هي انني لقيته شويه كيبين. هاد الحاجه هذه كتضايقني انا شخصيا، حوايج هكا انها تكون كتبين، خصوصا اذا كنتي يعني عندك مليانه شويه يعني من منطقه الارداف. فباش نعالجوا هذا المشكل العويص هذا، نتوما عارفيني انا كنجيب شي افكار غريبه عجيبه. بوكسر ديال الرجال اولا الثياب داخل ندوروا ليه، لان البلاصه ديك تعقد غيبان بحال عنده شي دوبل من الداخل. كنظن انني غادي نقلبو، فغادي نديرها اللور باش ما يبانش عندي شي اختلال. من كاري ايدن مشيت لمازار. انا قلت لكم درت تمشيط. اغلبيه البلايص اللي كنمشي لهم اش كتلقى الاثمنه وشي في صاله شي لبس نيت زين ما كاينش. هادشي علاش كتبقى يعني تقلب وتقلب اللبس في شي شكل ولا محمق مسطل مع مالو. من بعد جينيفر وخديت من عندها توبس اولا البوديات اولا الحاجات اللي كيتلبسوا الفوق باش يجوني مع السروال. وخديت من عندها هاد البول هذا اللي كيجي بحال هكا، يمكنك ديري هكا اوف شولدر، بامكانك تطلعي هكا على كتافك انت واشنو بغيتي.
وعنده هاد الطريقات هادو لتحت. فهذا كان الثمن ديالو 249 درهم وخديته في لاطاي. بالنسبه لي ما عندهاش الكتيفات او الكتافها صغار بحالي انا، بامكانك ديريه هنا في الراس ديال الكتف فين يتحط الاوف شولدر. اذا البنت عندك الكتاف كبار طلعيه باش الكتيفات ديالك يتخباو ما يبانوش عراضين. اذا البنت ما بين وبين كيهبط بحال هكا باش يبان الكتف عادي ما كبير. من عند جينيفر مازال خديت هذا اللي عجبني بزاف. لا حقيقه وراتو لي ماما في الاول ملي شفتو قلت لها عرفت، ولكن ملي لبستو بارد الى اقصى الحدود وغزير والفن الثوب ديالو رطب بزاف، كيجي حتى هو بحال هكا، كيجي على خط الخصر يعني على قد السروال اولا الصايه اللي غادي تلبسي معاه، ولكن بما انه بحال هكا فلوي يعني كيجي هكا مفرفر هكا مبعد ماشي لاصق على لحمك، يمكنك تلبسي مع صايه اذا كانت شويه يعني فورم فيتن اولا لاصقه لك مع جسمك. الثمن ديالو كيدير 269 درهم وخديته في لاطاي سمول. ومن بعد خديت هاد الحاجه هذه اللي كتجي لتحت، عجبني فيه هو هاد الخويطات هادو الرقاق، ولكن كيف ما شفتوا فيه هنا سيدي كلبلوبي هنا كيتلوى غير وحده، فكنظن انه خاص هذا يتبدل ما خاصناش نخليه. بقى غادي نخسر اكثر منه ديال ليسانس لان انا ساكنه هنا وهو كاين في المزار، فعندي تقريبا واحد 14 كيلومتر ديال السوقين وزيدوا عليه واحد 5 دراهم ديال الباركينغ، فغنوليو في الثمن ديالو هو لانه شحال كيدير 69 درهم. نوريكم الصنادل. فاول صنداله خديت هي هاد الويدجيز اولا هادو اللي كيجيو بحال هكا مرتفعين كاملين، كانت 38 انا كنلبس في رجلي فكلشي صنادل 38. ومن بعد خديت هاد الصنداله هادي اللي من عند كاس اللي كانت كدير تقريبا 1600 درهم، بلا ما نهضروا عليها بزاف. فاخر حاجه غادي ندوزو ليها لانني عييت ومليت هي المكياج اولا الميك اب. فمن عند ماك عندي لكم واحد الافكار اللي ان شاء الله تعجبكم. خديت من عندهم 3 الحاجات اللي هما 2 عكاكر وواحد سترو كريم، هذا اللي كيجي البرايمر لتحت كديريه وكيعطي للوجه ديالك واحد اللمعان هكا واحد النضاره. فهذا الكبير ديالو كيدير تقريبا 350 درهم تقريبا. اي حاجه صغيره بحال هكا من عند ماك كتاخذوها 110 درهم. يعني اذا ما كنتيش متاكده من حاجه باغا حتى تاكدي منها، فكيعطي واحد اللمعان زوين بزاف اللي ما عرفتش غتشوفوه ولا لا. كنتي دايره شي كلاس كاين اللي هو معروف دابا هاد الايامات، اولا الوجه اللي كيكون كيلمع وكيكون كيبان لك صحي بزاف. اذا بغيتوا هذا النوع هذا ديال اللوكات كتبوها لي تحت في الكومونتيرات واكيد غادي نديرها لكم. فخديت هذا ب 110 وخديت 2 العكاكر صغار ب 110. خديت تويغ وخديت فيلفيت تيدي كيف ما كتشوفوا اللون كيجي بحال هكا، كنتمنى انكم كتكونوا تشوفوه. ثاني واحد حتى هو ندير لكم سواتش. فهاد الافكار هذه كنبغي نتقاسمها معكم لانه افكار مفيده ولا ما مفيداش. فعوض ما تشري حاجه وحده 350 درهم تشري هذيك الحاجه نيت وزيدي معها 2 حاجات اخرين والثمن رخيص. هذا هو الثاني الفيتالي من كاتريس. خديت هاد 2 الليب لاينرز هكا اللي كيجيو مع هاد 2 الوان ايدونتيك. نديكم واحد الحاجه من زارا، هاد الريحه هذه اللي خديتها من عندهم اللي حمقاتني، بلاك امبر. ترمينه رائعه يعني ليليه نهاريه كلشي. انا كيعجبني بحال هاد الشكل، بحال ريحه الفانيد، بحال ريحه المسكه، بحال ريحه حاجه زوينه وفخمه كتحس بها، يعني ما كتحسش انها 150 درهم نهائيا. اخر حاجه خديتها هي من عند مينيسو، هذا الستور هذا الياباني اللي كاين عندنا هنا. اول حاجه خديتها هي هاد الثياب الداخليه اللي ما كايناش نوريها لكم، كانت كدير 39 درهم. باقا ما جربتهاش ما يمكنليش نعطيكم الراي ديالي فيها. هذا هاند كريم اولا مرطب لليدين، هادو بجوج بهم كانوا كيديروا 25 درهم. ثاني حاجه خديتها هي هاد الريزرز ديال الوجه اولا هاد الحسانات هادو ديال الوجه الحجبان وكذا، بجوج بهم حتى هما 25 درهم. خديت من عندهم هاد 2 ديال لي مانيكور اولا ديال الفيرنيات اللي قالوا لك واتر بيست ولا بيل اوف، يعني كي ما تحتاجش تمسحهم، يعني غير كيتقشروا بحال هكا بزيت حيدهم. غادي نجربهم معاكم بطبيعه الحال ونشوفوهم واش بصح. هادو بجوج بهم كانوا كيديروا 25 درهم بجوج. يعني كنمشي لكم الميزات، انا اوريكم الهميزات في كاينين. بعد اسيدي خدينا هاد الحاجات هادو اللي كيداروا فوق العينين. فهاد الشيء هذا حتى حاجه مازال ما جربتها من هاد الماركه هذه، مني غادي نجرب عاد غادي نقول لكم، عاد غادي نعطيكم الاخبار. هادو 25. وخديت من عندهم ايلاينر حتى هو ب 25 درهم. غادي نجرب هادشي كامل في مكياج هكا معكم ونشوفوا واش هاد الحاجه هذه تستاهل او لا ما تستاهلش. اذا بغيتوا هاد النوع هذا ديال الفيديو كتبوها لي لتحت باش نديروا لكم
اولا بلا ما كاينلاش لا ما عجبتكمش الفكره ما كاينلاش نصور ونبقى معذبه. اخيرا وصلنا الى نهايه الفيديو. كان هذا هو كلشي اللي تخديت لي العيد. كنتمنى يعني عطيتكم بعض الافكار فين تمشيو فين تقدروا تمشيو وتلقاو حاجات اللي يعجبوكم. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم. اذا عجبكم ما تنساوش تحطوا عليه لايك وحتى نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. من حتى تما صلوا لي فراسكم بزاف. كنبغيكم غزالاتي. عيد سعيد.